رغم خد بالك ان بعض الاخوه اللي هم السلفيين الحقيقيين يقول ان الاعمال الامن الدوله واجبه، وهذا كلام اخوكم خالد عثمان ابو عبد الاعلى. العمال الامن الدوله واجبه، وتبليغ المخابرات وتبليغ المباحث امر واجب، وهو صادق. كل من خرج على إمام من أئمة المسلمين فهو خارجي. يعني لو اجتمع جماعة من الضلال من أهل الأهواء على الشبكة العنكبوتية وكونوا مجموعة لنصرة المظلوم في قرية مثلا كسبك الأحد، هؤلاء خوارج، وينبغي أن يعاملوا معاملة الخوارج، وأن يدل عليهم وأن يرشد إليهم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. بداية أرحب بكم جميعا أيها الإخوة الكرام، بارك الله فيكم وشكر الله لكم، وجعل ما تسمعونه الآن في موازين حسناتنا وحسناتكم. أيها المشاهد الكريم، قبل الدخول في موضوع الحلقة أو الحلقة، أود أن أعلق على الاستنكار الشديد الصادر من أتباع الدكتور ربيع المدخلي لاستخدامي للفظة المداخلة أثناء ردودي عليهم. ذكرت لكم في بدء حلقات الردود عليكم أن استخدامي لهذه الكلمة ليس من باب الهمز واللمز، وإنما من باب التعريف بكم، إذ أنكم قد اشتهرتم بين الناس بهذا الاسم. ثم اسمحوا لي أيها المستقبحون المستنكرون لاستخدامي لهذه الكلمة أن أقول لكم: إن كنتم تألمون من استخدامي لهذه الكلمة، فكذلك إخوانكم الذين تسمونهم خوارج وتكفيريين يألمون من استخدامكم لهذه الألفاظ في حقهم. فكيف تستجيزون أن تطلقوا مثل هذه الألفاظ القاتلة على إخوانكم وتلصقونها بهم، ولا تسمحون لغيركم أن ينسبكم إلى الأب الروح الذي تستاقون منه أفكاركم وقواعدكم التبديعية؟ كيف تستسهلون إطلاق كلمة خارجية أو تكفيرية على إخوانكم، ثم تألمون من استخدام كلمة مداخلة ضدكم؟ كيف تستسهلون إطلاق مثل هذه الكلمات على إخوانكم وأنتم تعلمون أن حكام المسلمين يقتلون ويسجنون بمثل هذه الكلمات؟ كيف تستبيحون تهييج حكام المسلمين على إخوانكم بمثل هذه الكلمات؟ فإذا وجه أحد الناس إليكم اللوم على ذلك زعمتم أن هذه هي طريقة السلف. فأين في صفحات التاريخ أن سلفيا عمل شرطيا ينقل الأخبار ويشي بإخوانه عند السلاطين؟ أخبرونا بعلم إن كنتم صادقين. أفعلها الصحابة أو التابعون أو الأئمة الأعلام لكي تتخذونها دينا اليوم؟ هل فعلها أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم عندما علموا بخروج الحسين على يزيد بن معاوية؟ هل أرسل واحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رسالة عاجلة ليزيد بن معاوية يحذره فيها من خروج الحسين عليه؟ أم هل فعلها الإمام سفيان الثوري أو أحد أئمة زمانه مع الحسن بن صالح الذي كان يرى الخروج على الحكام الظالمين الجائرين؟ هل أخبروا السلطان بأمره أم اكتفوا فقط بالإنكار عليه وتحذير الناس من اعتقاده؟ لا شك أنهم لم يفعلوا ذلك ولم يأمروا طلابهم بفعل ذلك، بل اكتفوا فقط بالتنبيه على خطئه. بل لما قال الإمام سفيان الثوري أن الحسن بن صالح يرى رأي الخوارج، عاتبه أخوه علي بن صالح وقال: يا أبا عبد الله، لما قلت هذه الكلمات في حق الحسن؟ فلعل السلطان يسمع بها فيقتله لذلك. فما كان من الإمام سفيان الثوري إلا أن ندم وبكى. في كتاب الضعفاء للعقيلي بسند حسن قال عبد الله بن محمد بن سالم: سمعت رشيد الخباز وكان عبدا صالحا يقول: خرجت مع مولاي إلى مكة فجاور سنة إذ، وكان سفيان مجاورا بها تلك السنة، أي سفيان الثوري. قال: فلما كان ذات يوم جاء إنسان فقال لسفيان: يا أبا عبد الله، قدم اليوم حسن وعلي ابني صالح. قال: أي سفيان وأين هما؟ قال: الرجل في الطواف. فقال: أي سفيان، فإذا مر فأرنيهما. قال الرجل فمر أحدهما فقال: هذا علي، ثم مر الآخر فقال: هذا حسن. فقال الإمام سفيان الثوري: أما الأول فصاحب آخرة، أي علي، وأما الآخر يعني حسنا فصاحب سيف لا يملأ جوفه شيء. قال الراوي: فقام رجل ممن كان معنا فذهب إلى علي فأخبره، أي بكلمة الإمام سفيان الثوري في حق أخيه. قال: فلما كان من الغد جاء سفيان يسلم عليه، أي على علي بن صالح،
فقال له علي: يا أبا عبد الله، ما حملك على أن ذكرت أخي أمس بما ذكرته؟ إيش يؤمنك أن تبلغ هذه الكلمة ابن أبي جعفر فيبعث إليه فيقتله؟ قال الراوي: فنظرت إلى سفيان وهو يقول: أستغفر الله، وهملت عيناه. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. هذا هو حال الإمام سفيان الثوري مع بعض إخوانه الذين كانوا يرون جواز الخروج على الحاكم الجائر الظالم. لم يشي به عند السلطان ولم يبلغ عنه، وإنما حذر من اعتقاده في الأوساط العلمية فحسب. كذلك لو قلبت صفحات التاريخ أيها التابع للدكتور رسلان أو الدكتور ربيع المدخلي لوجدت الأئمة في عصر أبي حنيفة، لوجدت الأئمة كالإمام أبي إسحاق الفزاري يرى أبا حنيفة يجوز الخروج على الحكام الظالمين الجائرين، بل ويدعوه بالفعل للخروج مع محمد بن الحسن على ولي أمر زمانهما أبي جعفر المنصور، ومع ذلك لم يخبر السلطان بأمره، بل اكتفى فقط بالإنكار عليه فحسب. فلو كان إخبار الأمراء والحكام بمثل هذا من الدين والسنة لما تخلف الإمام أبو إسحاق الفزاري أو غيره عن فعل ذلك، إذ أنهم من أحرص الناس على اتباع السنة وعلى فعل السنة. فلما لم يكن شيء من ذلك علمنا أن هذا الفعل ليس من السنة في شيء. كذلك لو قلبت صفحات التاريخ أيها التابع للدكتور المدخلي أو الدكتور رسلان لوجدت إمام أهل السنة أحمد بن حنبل كذلك، فقد جاءته جماعة من الشيوخ في عصر الواثق وكلموا الإمام في الخروج على الواثق، كلموه في الخروج على الواثق الذي قرب أهل البدع وأبعد أهل السنة، فرفض الإمام أحمد وأبى عليهم ذلك، فخرجوا من عنده رافضين لكلامه عاقدين العزم على الخروج على الواثق. وعلم ذلك الإمام أحمد من حالهم وكلامهم معه، ومع ذلك ما أخبر الإمام أحمد الواثق بأمرهم، رغم أن في إخباره عنهم مصلحة له. في كتاب محنة الإمام أحمد لحنبل بن إسحاق بسند صحيح قال: جاء هؤلاء وقالوا: يا أبا عبد الله، إن الأمر قد فشى وتفاقم، وهذا الرجل يفعل ويفعل وقد أظهر ما أظهر، ونحن نخافه على أكثر من هذا. فقال لهم أبو عبد الله: وماذا تريدون؟ قالوا: لا نرضى بإمرته ولا بسلطانه. فقال أبو عبد الله: عليكم بالنكرة بقلوبكم، وانظروا في عاقبة أمركم ولا تعجلوا. قال حنبل: فخرجوا من عند أبي عبد الله ولم يجبهم لشيء مما عزموا عليه أكثر من النهي عن ذلك. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. أيها المشاهد الكريم، هذه بعض صفحات تاريخنا المجيد تشهد وتؤكد للمنصفين من أتباع الدكتور المدخلي أو الدكتور رسلان أن أئمتنا ما استجازوا لأنفسهم هذا العمل الدنيء، فهل كانوا خونة لدينهم ولأوطانهم؟ أيها التابعون للدكتور المدخلي والدكتور رسلان، ائتوني بصورة واحدة لإمام واحد فعل مثل هذا الفعل، والله لن تجدوا بإذن الله، وحتى ولو وجدتم ستكون حالات فردية لا تمثل قاعدة عامة لأهل السنة والجماعة. فاتقوا الله في إخوانكم واتركوا هذا العمل القميء. ولا بأس أبدا أن تتوجهوا بالنصح والإرشاد لإخوانكم في المسائل التي ترون أنهم قد أخطأوا فيها، لكن بحكمة وأدب، فهذا أحرى وأدعى لقبول نصائحكم. إياك ثم إياك أن تعمل عميلا للأمن. ما تفتحش على نفسك باب شر. إياك. والأمن مش مستنيك، هم ليهم عيون في كل حتة، لكن المصيبة ان الأخ يصبح عميل للأمن. اتقوا الله في هذا، لا يعني يجعلنكم مسألة عداؤكم للجماعات المخالفة. احنا مش عايزين نعمل. كان في أخ زمان اسمه الشيخ أسامة القوسي، هذا كان يقول في دروسي، وللأسف بعض الشباب اغتر به، ونسأل الله أن يرده إلى الحق ردا جميلا. يعني أنا لما شفته فتن هذه الفتنة أنا بكيت. كان بيقول في الدروس علانية أنه بيتقرب إلى الله تعالى بأنه يبلغ عن الإخوة للأمن والكلام ده كله، وكان الشباب اللي بيسمعوه أحيانا بيعملوا هذا الكلمة. دي جريمة، ما ينفعش. إحنا لا نقبل لأنفسنا، إحنا أصحاب دعوة، دعوتنا نزيهة ونظيفة، لا نقبل لأنفسنا أن نكون عملاء، لأن العميل خسيس. لا نقبل لأنفسنا ولا لطلبة العلم هذا الأمر أبدا. إياك أن تفعل هذا الأمر، هتفتح على نفسك باب شر وباب سوء. واخدين بالكم ولا لا؟ هتفتح على نفسك باب شر وباب سوء، وبعد كده رجلك هتيجي في أمور هتضر دينك ويضطروك فيما بعد، لأنك أنت اللي عملته في نفسك.
يضطروك فيما بعد لانك يعني تبقى شغال بقى وتشتغل بالاوامر. ليه تدخل نفسك في المشكلة دي؟ صاننا الله واياكم. لا نريد، احنا لا عايزين نكون مع الجماعات دي ولا مع من يحارب الجماعات. احنا طبعا بنحاربها بس لله وللدين، ما بنحاربهاش لمصلحة لا كان للحزب الوطني ولا للمشير السيسي ولا المباحث امن الدولة ولا للكلام ده ولا للمخابرات. احنا لما بنحارب الجماعات دي نقسم بالله العظيم نحاربها لله فقط. اما الحكام نفسهم ننصحهم بس النصيحة الشرعية، ما بنقلبش احد عليهم، ولكن نحن لسنا راضين عن الظلم ولسنا راضين عن الحكم بغير ما انزل الله ولسنا راضين عن اي شيء يخالف شرع الله تبارك وتعالى. الكلام ده واللي يزعل مننا يتفلق. وان يدل عليهم وان يرشد اليهم وان يعاملوا بما يستحقونه من النكال والازراء والهوان والصفع على الاقفية، لان العميل خسيس. وأن يدل عليه وأن يرشد إليه لأن العميل خسيس. العمال الأمن الدولة واجبة، وتبليغ المخابرات وتبليغ المباحث أمر واجب وهو صادق. لأن العميل خسيس. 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 لأن العميل خسيس.